هاي جايز، مثل ما عرفتوا الرابر بروديوسر مغربي دراغانوف نزل الفيديو كليب تبع التراك عذابي، والحلو فيه انه جاب ممثل عزيز على كل المغاربة، كل الجنريشنز بيعرفوه وبيحضروه وبيحبوه. فانا كتير اكسايتد تو تشيك اوت الكليب فيديو. خلينا نشوف. اسمه تراك عذابي. جاي شوفوا من هلا مبلش suspicious، يعني دي conseillé aux jeunes spectateurs not suitable for young viewers. اوكي، شكله كتير فيه اشياء دراماتيك، ما بعرف. خلينا نشوف. هو عذابي اصلا، عذابي يعني عذاب للناس اللي ما بتفهم دارجة مغربية، جاي من كلمة عذاب، عذابة، عذابي، الألم تبعي يعني. بس أنا كتير حبيت the fact إنه كل مرة دراغونوف بيكون كتير ستايلش بكتيبة التايتلز، عرفتو؟ يعني أوكي جاي على ستيل أراب، ما بعرف، Arabic style، مثل colors مثلاً. excited. ديال بصح، طلعتي لي افكاري، طلعتي لي افكاري، طلعتي لي افكاري. اوكي جايز، عنده مثل internal discussion مع حاله، شكله كتير معصب، شفنا حرفيا دم على التيشيرت. ما بعرف شو صاير. حل واحد، وغادي نخاطي انا وامك، غنخرجك من اللجان، غنخرجك من الدم. غنخرجك من اللجان للدم جايز. اوكي هلا فهمت لي دي كونسيي لجان. خلينا نكفي. بوم، خرج لي من حياتي. شكله عن جد كتير معصب. اوكي، وايد انجل. جايز دراغونوف كتير ستايلش مش طبيعي. بس جايز انا ما توقعت ابدا هيدا السويتش، حرفيا صار في وايد انجل واجوا كاركترز ما خصهم بالموضوع اصلا. ما بعرف شو حيصير هلا، بس خلينا نشوف. حلو الجيتار، كتير حلو الجيتار، مش طبيعي. ترومبات كمان. عايش بعالم بارالال، يمكن اصلا ما بعرف. في نفس البارامتر اللي قبلي الحصول على كمال، لبسي ديالي خاصو بسي، والقلب ديالي خاصو نجي. اوكي هلا فهمت لي، عايش بعالم بارالال، يمكن بعقله في افكار بس الواقع غير شيء. بس كتير حبيت the fact انه بسن وحده ببلان واحد 100,000 قصة عم بتصير، شي ما خصو ببعضه، حفلة هون، حدا عم يرقص هونيك. كتير حلو الكونسبت. قلب باغي لي سونتيم، غادي كان نقتل لي سونتيمون، كل نهار وفي لينك، شاب حسني في الفينيل، وانا طالع دابي سنين، مازال سي با فيني، كيسانوني هيرز في الحافظة، وسبت الليلة. جايز شوفوا مثلا هيدي البنت مش دريانة بالدنيا، عم تلعب حرفيا على الفون، والكابل ورا عم يتقاتل، وقبل هونيك كان في وحدة عم ترقص باليه. فلهلا مبين شي عن جد بدوخ، مشان هيك يمكن بالوايد انجل برا مع كل البلان، لان شي بدوخ مش مفهوم شي من شي. خابطة خلي الشبيبة ناشطة، ما كانش اللي طابطة، خرج في الحلم نقول لك كوكو، شيري قاسينا بوكو، نشوف الفيتشر ماشي في الريترو، ما كانش بلان سوكو، ماشي حجرة ماشي روبو، جمع طعمك غي توبو، ما نسينا لاب كاني طالع بيترو، ما عرفناش نصوبو، مش عارف صبرت وطالع ديبي، طالع ديبي والله بنيني يوم بينك ديبي، شكون اللي معايا وشكون سبابي، رميت السيرو وستيتش بيبي، ستيتش قلبي صافي، شلت الضو اللي طافي، حيت شفت دربي ظلام لي غالب، وقلبي لالي علم، ستيش قلبي صافي. عن جد شو ديب الكلمات، سديت قلبي وصافي.
يعني دراجانوف دايما بتركاته البرودكشن البرود بتكون كتير حلوة، وهالمرة ذا فاكت انه جاب ممثل كتير انه عزيز على الكل. هو اصلا جايز لاست تايم بالكليب فيديو تبع ويلي كمان جاب سعيد باي، كمان ممثل كوميديان اي ثينك مهم بالمغرب، فبعتقد عم بجرب دايما بكليباته يبين مميز على غيره، وهذا شغل كتير رائع. هو اصلا دايما يعني تركيته لدراجانوف كانوا كتير اوت ستاندينج معروف. شلت الطول طفيت شفت بيطلع من غرب قلبي الله لي علم ما طمعش تروفي. جايز سوري بس شو هالسويتش، حرفيا كنا ببلان بسن وحده فجأة وصلنا بسيارة وما بعرف شو صار، حدا مات صريخ. اوكي اوكي واي فوس خلوزي خط لي زامولي اوزي راح مرو كيسا سو موفي بقينا كول. شو صار يا عمي؟ لا عم يبكي، يمكن مرته ماتت او هالبنت ما بعرف. انا عطلت همه للزلمة. كوكو تصوليد صاحبي مشي هالكوك بالكوفيد خلي بلاستيكي كوبي فد البيز انا الفوبي عارف راسي انا فوتيف مخك كان عرف من الموم عارف راسي انا فوتيف. كان شكله يمكن مارتو ماتت باكسيدون دو فواتور وهو كتير زعلان لدرجة عم يسكر عم يشرب كتير كرمال ينسى العذاب، عشان هيك يمكن اسمه التراك عذابي. بس سوري هيدا السويتش تبع البلان منه طبيعي، الفيديو كليب كتير حلو يعني عن جد البرودكشن تبع الفيديو كليب رائعة، الفكرة كتير كرياتيف. ونجيف صافي يونا معر من الهموم بلاد مقاود ومسموم ديما كاين واخر بالكابسون تعرف لي مي جاي من الاكسون دابا هادي وانا طارزون صافي ما بقيتش بيجي كارسون عيش نغوت كيرجع غير ليكو باك مضارب بما نروح ليكو توحشت لي عاش في ليكون طلعولي في دار ليكو شيري جيني فاشيني كود سبت توحشت راسي كيكون صوري داز كام كيريكون عن جد شو مبين زعلان يعني. بس ما فهمت ليه رجعوا الدانسرز، شو بيمثلوا الدانسرز بقلب هالسين مثلا؟ هي ما كتير استوعبتها. شكون اللي معايا وشكون سبابي؟ شكون اللي معايا وشكون سبابي؟ كتير حلوة. رميت السيرو تو ستيتش بيبي ستيتش قلبي صافي شلت الضو اللي طافي شفت البيت طلع ملي غالب وقلبي لالي علم ستيتش قلبي صافي شلت الضو اللي طافي شفت البيت طلع ملي غالب وقلبي لالي علم. جايز هالتراك المينينج تبعه كتير ديب وكتير مفروض يزعل، بس قد ما الميلودي حلوة والرفران حلو الواحد عن جد عباله يرقص على هالتراك. دراجانوف يعني عن جد دراجانوف دايما كتير perfectionist بشغله، من مش مزح بس عن جد، ومع الوقت كتير عم يتطور الليفل تبعه يعني سوري بس underrated he deserves to be more known especially عنا بالميدل ايست، لان احنا ما كتير بنسمع راب مغربي ولا نورث افريكان راب عامة، بس انه it's so underrated. كاز عن جد الرياليزاسيون كانت رائعة يعني thank you دراجانوف you're offering this type of quality يعني شغلك عالمي عن جد مرسي. Guys, thank you so much for watching my video. وقولوا لي إذا عجبكم التراك، شو ما فهمتوا بالتراك، إذا مش عاملين لي سبسكرايب، اعملوا سبسكرايب، اعملوا لي فولو على الانستغرام، على التيك توك، على السوشيال ميديا بلاتفورمز تبعي، وحطوا لي كومنت شو عبالكم تشوفوا فيديوز، أي تراكس عبالكم أنا أعمل رياكشن عليها. ف thank you guys, see you next time, bye!